روح لا تخاف. طلع علي، بنفوت لجوا على الحديقة وبنلعب، مو؟ هون على البحص ما بيصير. يلا تعال معنا، تعال تعال نفوت لجوا على الحديقة ونلعب. يلا جيبه، شيلي معه فرح، شيلي معه، شيلي. فإلا بده يشتري باتيناج وبده يروح يجرب يلعب هنيك مع هدوك اللي عم يتمرنوا هنيك، وجاب حماية للركب. هلا راح يلبسهم ويلبس الباتيناج تبعه، ونشوف مصطفى ايش راح يعمل لنا هنيك. راح يحسن يعمل مثل هدوك، يمشي على الباتيناج. يلا تابعوا معنا. يلا خلص مصطفى، خلص، خلينا نشوف هنيك اذا راح تحسن تعمل شيء. بيجيب الطابة معه، طابة الكرة السلة، وبيلعب مثل هدول. وهنيك الجامبو تنس، هلا راح اروح لهنيك. شاب واقف على ايديه. ايش الحركة الخطيرة، كفو والله. طبعا هذا الشاب بعرفه. خرجك تعمل مثله مصطفى؟ لا. روح جرب يلا. شفنا ياسر. ياسر كيفك؟ الحمد لله. شلون اللعب معك؟ شلون التمرين معك؟ ممتاز. بدنا هيك، بدنا تورجيهم هيك حركة حلوة للمتابعين للشباب. هلا راح نشوف ياسر. طبعا ياسر طالب من طلابي، بيلعب باتيناج ما شاء الله عليه، وحش. حلو كفو. جاهز؟ يلا قول يا رب. اطلع يا رب. حلو كفو والله، طلع front. وانت ياسر كفو عليك والله. شو صار لك ما تتمرن؟ سنة ونص. سنة ونص ما تتمرن ولا شيء. كفو منك والله. حركات رياضة ما بتعمل شيء طاول؟ قليل. من بعد اخر فترة اللي لعبت فيها مزبوط عندك كنت. بالنادي؟ بالنادي. ايش علي، الله يوفقك يقويك. عراسي. بس والله منيح، منيح منك يعني، منيح منك عم طلع معك هيك. يلا مصطفى جاهز؟ بدي اروح اعمل لك، بس وقف وانزل. يلا راح اصورك. يلا جاهز؟ امشي شوي فيه، ورجيني شلون بدك تمشي اول شيء. يلا مصطفى وقفوني، بده يعطينا بس نزل. يلا بس انزل، اثبات جسمك لقدام وانزل. يلا يلا لا تخاف، يلا لا روح لا تخاف. كفو. طبعا اول مرة بجربها. ايش صار لك؟ طبيت؟ ترجع تعيدها؟ يلا ريح شوي، ريح معلش. كفو منك والله، وحش، برافو عليك. هذا الشاب الثاني بده يعمل حركة خلفية. حلو، برافو، كفو. هذا عم برجع قرنيه. يلا ياسر بدك تعطيها twist، وحدة twist. هلا ياسر الوحش بده يورجيهم لهدول الشباب الاتراك، بده يعطيهم حركة خلي يضلوا طول عمرهم يفكروا فيها. حركة تويستية. تفرجوا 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 تفرجوا. كفو والله وحش، والله وحش، كفو عليك، ممتاز، برافو عليك والله. خرجك مصطفى، خرجك. يلا اطلع. طبعا مصطفى جبنا له هون مشان يتعلم مع الصغار هدول اللي هون، لاني هنيك صعب عليه، هنيك للكبار للمحترفين. رح تضل هيك ما بتتعلم بحياتك، مو بدك تصير نفس هدوك للمبتدئين اللي مثل مصطفى اللي ما بيعرفوه، مثل هدول مثل ما لنا شايفين. رو معه، رو معه. هلا ياسر بده يعلمه لمصطفى شوي مشان يعرف يمشي، مشان ما يطب. ايوه. كويس، برافو عليك. Eray. هلا ياسر بده يعملنا هون ايه. هلا هي مشان ايش ياسر هي الجوره؟ هي للمبتدئين يعني لايش؟ لا هي للبطيخ اسمه agresif. ايوه. هاي في هدول الحديد، حط ال patinage على زيقه. ايه لعب. مشان يتعلم على هي، يتعلم على هي؟ ايه. طب ورجينا هيك شغله حلوة قصة قبل ما ينزل شي حدا. هذا هون ياسر عم بجمع الشباب، بده يعمل بده يعمل لنا شي حركة خطيرة هون في الجوره هي. كفو وحش، حلو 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 حلو، برافو عليك، كفو والله، ما شاء الله عليك. خرجك مصطفى طلع front. يلا نزيل نزيل، العب العب مع الاولاد، طلع مثل الاولاد الصغيرة، طلع شيء، شايف شلون؟ معلش نزيل، يلا يلا يا مصطفى، ليش هيك بتخاف؟ اذا بدك تضل تخاف هيك ما بتعلمها. طلع البنات شلون ينزلوا، طلع. فرح ايش بدك؟ بدك تلعبي patinage؟ انزل. انا اعطيكي دور من عند مصطفى. هلا في عنا هذا شوي ها، يعني ماشي حاله. ماشي حاله. يعني عم نطوط. هذا ايش هو هذا؟ هذا ماشي حاله. ماشي حاله شوي؟ ما بقول لك بس ماشي مشكلة. ايش بك؟ هذا مصطفى ما عم بيقدر يطاول، دفشه وهرب. يلا الحقه، الحقه دفشك، يلا الحقه، اعمل مثله، اعمل مثله ولك. يلا كفو، اطلع اطلع لا تخاف. رجع. يلا ما علي ما علي ما علي، منيح منيح، اطلع وارجع انزل، لا تخاف، شد شد حالك. يا حيف عليك. فرح تنزلي ترقدي معه الرقد بس بدون patinage. يلا مصطفى، يلا مصطفى كفو، يلا سبقه سبقه. حلو حلو، برافو عليك، يلا يا مصطفى قوم، يلا سبقوك. ثبت اجريك على السوا وخلي توازنك، توازنك لقدام، توازنك لقدام. ايوه ايوه كفو كفو، ما علي ما علي ما علي، يلا قوم يلا قوم، استمر استمر. فرح وين بطيناجك؟ بدك تنزلي معهم؟ طلع علي، بدك تنزلي معهم؟ ايش بك وقعت؟ تعبت؟ يلا بدنا نروح على هديك تتعلم على هديك احسن العيلة. عنا فرح هون بدها تنزل لتحت بدون patinage، شلون ما بعرف. فرح اتني اجريكي، اتني اجريكي، حطي حطي اجريكي على هي هون. يلا انزلي، يلا جاهزة؟ 1 2 3، برافو. يلا رقدي رقد رقدي رقد من هونيك لهون، رقد رقد رقد، اسرع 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 اسرع. اطلعي يلا روحي ارقدي وهاتي ايدك، هاتي ايدك تعي لعندي. يلا هوبا، كفو عليكي كفو عليكي. طلع عليها طلع عليها، شايفه شلون؟ يلا روح طلع طلع عليها طلع عليها. شفت نفسها، يلا نعمل نفسها، يلا كفو كفو برافو. يلا رجع لعندي، رجع لعندي، حلو برافو برافو. يلا كمل استمر، دور تاني يلا. عارفين استني شوي استني. يلا انزلي فرح، بتنزل زحليطه. لك قوم يلا يا حيف عليك. شو؟ ايش بدك؟ يلا مصطفى ما نضيع الوقت، اسرع يلا. يلا تعال بسرعة بسرعة اسرع، اطلع لفوق، اطلع فيها لفوق. ايوه سكر رجليك، ما بصير هيك. هلا مصطفى بده يطلع من الجوره. يلا مصطفى جاهز؟ تعال امسك ايدي ها. بعدي فنروح، بعدي لا يصيبوك. شايف شلون عم تنزل؟ شايف شلون عم لف؟ شايف؟ شايفه مصطفى؟ شلون تعلم قبلك؟ بس هذا كل يوم بيجي بيتمرن. يلا واخيرا طلعت حوج. خلص جورة حوج، نروح على غير محل. يلا فرح تعي نروح على غير محل، هون الجوره صعبة. انزل بجوا اطلع بدون بطنياج بس بسرعة، ارقد ارقدي ارقد ارقدي ارقدي. يلا فروحه يلا فروحه اطلعي لحالك. كفو عليك. يلا تعال لا تخاف، سمي بسم الله وانزل، انا بمسكك. يلا 3 2 يلا مصطفى يلا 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 انزل انزل. ليش بركت؟ ليه بركت؟ قوم يلا قوم روح هذيك الصغيرة، انت هنيك مستواك، هي لسه صعبة عليك، روح هذيك الاصغر منها. يلا على الاصغر منها يلا. لا روح على الاصغر منها تدرب هنيك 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 على الاصغر منها. يلا على الاصغر منها، وقف هنيك مثل هدوك. طلع شايف هدوك شلون عم بيعملوا؟ اعمل مثلهم. يلا انت مستواك نفس هدوك، يلا لساتك مبتدئ. يلا مصطفى مصطفى هلا امسك بالحديده، ثبت اجريك وانزل شوي شوي. يلا يلا اشبك هيك واحد بتعلم. ارجع اطلع ارجع اطلع. حسين بعد له، حسوني بعد له لمصطفى. روح هيك روح هيك مصطفى لا تخاف، امسك الحديدة، فلوت الحديدة وانزل لعندي. يلا انا بمسكك. لك اترك الحديدة لك، هيك بدك تتعلم؟ اشو هي؟ اشو هي؟ هلا هي اسمها روح عيدة على البوري. لا تروح لهون، وقف هون ثبات، امسك البوريه، شدها بايدك وانزل لعندي. يلا فاجئ. طلع طلع فيك، ورجيني شلون عملت؟ وين ياخذوه؟ ياخذوه مشوار. حسوني لك وين ياخذوه؟ واو شو هذا حسين؟ شو اوه حسين معلم. كفو، قول له كفو عمو كفو. يلا قوم، ليش بركت؟ يلا روح على هذيك العالية بدك؟ قوي قلبك، لا تخاف. شفت ياسر شلون عمل من شوي؟ شلون عمل ياسر؟ خلى ظهره لقدام وتوازن وانزل. انا بس لقاك من تحت، يلا لا تخاف. يلا هلا بخليه يمسكك، هلا بخليه يمسكك. يلا روح، يلا يا مصطفى خلصنا من هالحركة، هي نزلة وحدة. يلا لا تخاف. طيب شفت شلون عملت من شوي؟ طلع نيم ظهرك لقدام. يلا انا بمسكك. هذه راح تعمل الحركة، برافو. شفتها مصطفى؟ شفتها؟ هيك لازم تكون نفس هيك. برافو برافو، شفتها؟ هذه قاق. يلا قوم مثل حكايته. اي جاهز مصطفى؟ لا تخاف. يلا مثل البنت، شفتها شلون نزلت؟ مثل حكايتها. يلا 3 2 1 بعد له حسين. يلا روح، يلا يا مصطفى، يلا لك، يلا روح، لا تخاف لا تخاف لا تخاف، يلا روح. نعم ليش عم تبرك لورا؟ ليش؟ مصطفى طلع عليه. يلا مثله، يلا لا تخاف. ها ما عليك، güzel güzel، كويسة كويسة كويسة، برافو برافو. سهلة سهلة، روح روح سهلة، ايوه لا تخاف. حلو كفو، برافو عليك مصطفى. خلص بعد ما تكسر، ما بعرف كم وقع وقع، كم طبة طبيت مصطفى؟ تكسرت؟ خلص هون، راح نبدل، ولهون بيكون انتهينا من هذا الفيديو. شكرا على المشاهدة، لا تنسونا دعمكم like like واشتراك وتفعيل جرس الإشعارات، وانتظرونا بفيديوهات حلوة إن شاء الله مع حسين ومصطفى وفرح. سلام.